سير اخا منير، قول لي كيفاش دابا بغيتي تصاوب بحال هاد الطابله قديمة وبغيتي تعاود تنقشها؟ واش غتشوف اخويا جلال دابا على عينك، كلشي على عينك. ياك، وري لي المتابعين. اخويا خلي المتابعين هما غيتبعوا داك الشيء. هما يحكموا. هما يحكموا. يلا سير. كتنقيها في الاول ياك؟ الانطراسي هو الزواق، تبغيتي هاد الزواق؟ بحال ديك الزواقه الاودي اخويا الله يحفظك. الاودي. دابا شنو هو الكادر هذا؟ هذا ال gabarit. ال gabarit. دابا كتراسي بالستيلو من هنا، عاد كتبدا خدام فيه. ضروري تراسي هاد اللعيبة باش تبان. راك عارف، حيت ما عارفش بزاف هادشي اخويا. دابا كاين شي واحد دابا كيفهمو. المتابعين، انا المتابعين ديالك مرحبا بهم على الراس. اخا منير راه الاتقان ما كاين finition، اللهم بارك في النقش. ضروري finition، كلشي على ال finition. دابا هنايا دابا غتكمل منا وتعاود هنا. ضروري كلشي على اللمسة. سير على الله، هو بدا. طيب انت كتنقش اخا منير، واش تعلم شوية اللعيبات هاد ال domaine، كيفاش بغيتي كيفاش توشياش، وريني شوية اخويا. شي من الصغر وصافي. شحال ديال المدة باش كتعلم هاد الحرفة؟ حسب ال caractère ديالك انت كيفاش داير، فهمتي؟ ال caractère واش ثقيل ولا خفيف، فهمتي؟ على حسب les mentalités. فهمت. كاين دابا كل دماغ كيفاش داير، كاين اللي دماغ خفيف وكاين اللي دماغ ثقيل. 6 شهور ولا عام كاع. دابا اش كيتسمى دابا الدقان ولا باش كيقولوا ليه؟ piquage. piquage. نشوف. اللي ما كيعرفش piquage عاوتاني. دابا راه كنوريكم دابا راه كان شي نقاش بان لكم ما محرفش داك الشيء مزيان. راه هذا خويا غتحطو هو هذاك زعما. غيتحط صافي. والله لا تبارك الله عليك اخويا. عندي هذه قديمة في الدار، قالت نقش لي شي نقشه ديال الاودي بحال ما لا راه دابا كنوريهم دابا كيفاش البلاناج. الاخوان دابا اللي عنده شي طابله قديمة بغى يطلع ليه في راسو راه غيبدلها، اش غيدير لها هادشي. الخدمة بدات كتبان اخا منير. لا غير تبارك. هنايا كما كتشوفوا راه بدات كتبان الخدمة، راه تبارك الله الدري منير راه ناضي اللهم بارك، راه ديك الخدمة عنده زوينة. بعد ما كمل الزواقه اللي كانت فيها ال gabarit ديالو، كيحط عليها المازوت باش يقدر يرطاب العود، باش يقلعو بسهولة، باش يجيه ساهل في ال finition. كما كتشوفوا هو رطب العود دابا، راه غادي يبدا يقلع دابا العود، وغادي تشوفوا المرحلة الثانية ديالو. دابا شنو غدير اخا منير؟ Finition تقلع ياك. وهنايا كما كتشوفوا هذا هو التقلاع اللي قلت لكم عليه، اللي كيبدا يقلع باش كيدير المازوت كما كتشوفوا في المراحل دابا. ودابا غنخليكم مع ال résultat final باش تشوفوا الاخير، باش نتوما تعرفوا. وتحياتي لخويا منير. كاين اخا منير.